هنتكلم دلوقتي على الشكل العام لبرنامج الفوتوشوب. طبعا اي برنامج في الدنيا بنلاقي فيه مجموعه قوائم فوق زي فايل واديت وايمج ولاير وسيلكت، ودي بيبقى فيها كل الاوامر الموجوده اللي ممكن استخدمها جوه البرنامج. كمان عندي في الناحيه الشمال هنا كل الادوات اللي ممكن استخدمها جوه الفوتوشوب، ودي بنسميها التولز بتاعت البرنامج. فوق التولز بين المنيو الرئيسيه اللي فوق بين التولز هنا هلاقي في حاجه اسمها الخصائص او البروبرتيز بتاعت كل تول. على حسب التول اللي انا بستخدمها هلاقي الخصائص بتاعتها موجوده فوق هنا. مثلا مثال بالشكل ده، دي كلها خصائص للاداه اللي انا واقف عليها. كمان عندي في الناحيه اليمين مجموعه قوائم تانية، القوائم دي بنسميها التابس جوه الفوتوشوب. التابس دي ميزتها ان انا ممكن اقفلها او افتحها حسب استخدامي للبرنامج. يعني هلاقي في حاجه اسمها كلر وحاجه اسمها سواتشز وستايلز. الكلام ده ممكن اكون بستخدمه في اوقات معينه وفي اوقات تانية ما يكونش مفيد بالنسبه لي. فانا لو عايز اقفل اي تاب من دول او افتحها ممكن ادوس رايت كليك واقول له كلوز تاب. كلوز تاب هيقفل لي القائمه اللي انا فاتحها بس. لكن في بعض القوائم بتبقى عامله مجموعات، دي بنسميها جروب. لو انا عايز اقفل الجروب كله ممكن ادوس رايت كليك واقول له كلوز تاب جروب. لو انا عملت كده هلاقي ان الجروب ده كله اتقفل. مثلا هنا هقول له كلوز تاب جروب، فانا قفلته. ما فاضلش عندي غير الثلاثه دول بس، اللايرز والشانلز والبروسس. طيب دول معمول لهم دلوقتي زي ما تقولوا مقفولين. ممكن افتحهم ان انا ادوس دبل كليك على الكلمه او ادوس دبل كليك تاني فاقفل التاب او افتحها. طيب انا هقفل كل حاجه دلوقتي. لو عايز افتح حاجات تاني ممكن اجي من قائمه ويندو، هلاقي تحت قائمه ويندو في مجموعه القوائم اللي انا ممكن افتحها كلها. ممكن اجي دلوقتي مثلا وافتح حاجه زي الكالر، ولان الكالر كانت موجوده في الجروب فهلاقي الجروب كله اتفتح. ممكن اجي تاني من ويندو وافتح حاجه مثلا زي هيستوري او كلون سورس، اي قائمه من القوائم دي، او زي لايرز فهلاقي المجموعه بتاعت اللايرز اتفتحت. الميزه كمان عندي في برنامج الفوتوشوب ان انا ممكن ادوس على السهمين دول عشان اقفل او افتح مجموعه التابس كلها فما ياخدوش مساحه. كمان لو جيت هنا ممكن اسحب ده كله وادخله لجوه فيبقى الايكون بس هي اللي ظاهره عندي. ممكن اعمل لهم دراج ودروب او اسحبهم فيبقى الكلمه مع الايكون. لو دوست على اي ايكون من دول هلاقيه ظهر لي التاب بتاعت الكلام. ممكن اجي هنا على اللاير وادوس عليها فيفتح لي مجموعه التاب بتاعت اللايرز بس. ودي بنستخدمها لو انا شغال مثلا على فايل كبير او على صوره كبيره وعايز الستيج او مساحه العمل كلها تبقى واضحه بالنسبه لي. الميزه كمان في برنامج الفوتوشوب ان انا عندي حاجه اسمها الورك سبيسز او مساحه العمل. مساحه العمل دي البرنامج بيكون مسيب جواه مجموعات عمل او منظر عام للشكل بتاع البرنامج على اساس ان هي تناسب كل حد على حسب احتياجاته. لو جيت ودوست على السهم دون هلاقي في عندي حاجه اسمها essential وبيزك واتس نيو CS4، مجموعه حاجات كتيره كده. essentials ده الشكل الافتراضي اللي بيجي اول ما بنزل البرنامج. لكن عندي حاجه تانية اسمها بيزك، وبيزك دي بيبقى فيها مجرد الحاجات الاساسيه اللي الديزاينر بيحتاجها. عندي كمان واتس نيو CS4 ودي فيها الادوات الجديده بس في CS4. دي بتنفع الناس اللي كانوا شغالين على فيرجنز قديمه من البرنامج وعايزين يشوفوا ايه الجديد. عندي كمان حاجه اسمها اوتوميشن كلر اند تونز. مثلا كلر اند تونز لو انا بشتغل بس في اضافه الوان او بحدد في الوان فهلاقي القوائم المخصصه بتاعه الالوان هي اللي فتحت لي. عندي بينتنج ودي هيجيب لي الحاجات المخصصه للرسم. حاجات كتير قوي. كل الحاجات الكتيره دي ممكن نعرفها واحنا هنعرفها لما نشتغل مع البرنامج. تايبوجرافي مثلا في حاجات المخصصه بتاعه الرسم. لكن الحاجه اللي احسن من كده لو انا مش عايز اشتغل على اي حاجه من دول، مثلا انا لو فتحت كلر تون فيفتح لي الحاجات بتاعه الالوان جوه البرنامج. مثلا ممكن اجي هنا واقول له تايبوجرافي فيجيب لي الحاجات المخصصه للكتابه في الفوتوشوب. لكن مش دايما انا بحتاج الحاجات الجاهزه دي، انا عايز اعمل مجموعات بتاعتي فاقول ان انا مش عايز الكاركتر فادوس رايت كليك واقول له كلوز. برضه الباراجراف مش محتاجه فادوس رايت كليك واقول له كلوز. هسيب الستايلز وهشتغل باللايرز وهاجي من قائمة ويندو وافتح
الكالر، فظهر عندي مثلا مجموعة التابس دي. ممكن حتى أوزعهم على مساحة العمل أو على الستيج زي ما أنا عايز. ممكن بدل ما هو في جروب، لا أخرجها من الجروب ويبقى الكالرز لوحديها والستايلز لوحديها واللير لوحديها. دلوقتي أنا عايز أسيب دون، لأن ممكن يكون أكتر من مستخدم أو أكتر من يوزر بيقعدوا على الجهاز، فأنا عايز أسيب دون باسمي. ممكن أجي من هنا وأقول له سيف ورك سبيس، أو من قائمة ويندو ألاقي في ورك سبيس أقول له سيف ورك سبيس. نفس الحاجات الموجودة هنا على فكرة هي اللي في قائمة ويندو تحت ورك سبيس، هلاقيها هي. فأنا هقول له دلوقتي سيف ورك سبيس وهسجل ده باسمه. هلاقيه تحت كاتب لي كابتشر وفيها بانل لوكيشن، كيبورد شورت كاتس والمنيوز. كابتشر يعني انت دلوقتي هتسيب في الورك سبيس دي اماكن البانلز، ولا الكيبورد شورت كات اللي هي اختصارات لوحة المفاتيح، ولا المنيوز اللي هي الفايل. ممكن اضيفهم الثلاثه، لكن في حالتي انا لان انا بس بغير اماكن التابس او البانلز، فانا هقول له بانل لوكيشنز وادوس سيف. هلاحظ دلوقتي ان الاسم اتغير فوق وهيبقى باسمي. معلش هو الجهاز تقيل شوية، بس أنا عندي أحمد زهر. طبعا كل ما نشتغل في البرنامج كل ما الدنيا هتتظبط أكتر.